اهلا وسهلا البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين، اموركم مزيانه؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد ونهار جديد. واول حاجة البنات، غنشكر البنات كاملين اللي سولوا فيا ودعاو معايا. شكرا البنات كلكم، شكرا لكم. محبة الناس صراحة ما تتعوضش، وماشي بالفلوس. محبة الناس فابور باش تسول فيك واحد. بالنسبة لي انا 63 commentaire اللي كلهم كيدعاو معايا ويسولوا فيا. شكرا لكم بزاف، شكرا لكم من القلب. المهم بنات، حنا باقي عندنا بنات اللي كيسولوني، باقي عندنا البنات، باقي عندنا الخطر. بنات البارح بتنا غير برا، غنحاول نخلي لكم واحد التصويره. بتنا غير مجموعين، انا البنات مع احمد ما كاينش، ما كنقدرش نريح في الدار بوحدي، كنبات مع خاله سميرة ومرت ولدها ووليداتها، وبنهار البنات كنجي للدار. وعندنا البنات الثلج، انا غنخرج دابا خارجه غنصور لكم. جيت طيبت غير الماكلة. المهم كل واحد علاش قدر، كل واحد علاش قدر طيب. انا داكشي البنات اللي عندي في الدار وجدته. وغاديين البنات دابا، غادي نمشي البنات باش ندي هادشي اللي قدرنا عليه الله طيبته ونديه. كل وحده في البنات اللي كنعرف اش موجده. البنات سولوني واش مغربيات، لا انا كاينه واحد السيدة سورية وبناتها ومرت ولدها ووليداتهم تبارك الله ما شاء الله، عندهم وليدات صغار والبرد. عشان البنات راه عندنا الثلج. انا نخرج نصور لكم لبست جاكيتي ونخرج. بالخلعه البنات الله يومين ما نعساش، انا بعدا يومين ما نعش. البارح قالك كان غيضرب من 6 حتى 8، نعست البنات من 10 صافي مبقيتش قدرت، من 10 تصبح الحال وصافي بان الضو وكل شيء، عاد نعست وفقت مع ديك الجوج البنات فقت صافي. هادشي اللي كاين. وتشوفوني البنات بحوايجي، ها انتم راه بحوايجي. البنات اللي قالوا لي سكينة جمعي وراقيك وكل شيء حيديهم حطيهم كيف ما داروا البنات كاملين. البنات انا جمعت وراقيه، جمعت البنات غير وراقيه، ما شو بغيت نجمع، ما عندي ما نجمع. وراقيه درتهم في صاك وحاطاهم حدا الباب. هادشي اللي كاين. شكرا البنات على الدعوات ديالكم بزاف، شكرا. البلاصة البنات، الحي اللي انا ساكنة فيه ما طاحوش فيه الحمد لله شي ديور ولا شي حاجة، ولكن كان الضرر ديال شوفوا دوش عليا ديال الشق، الديور تشقوا. وواحد الحي حدانا البنات طاحوا فيه جوج ديور، اللي طاحوا فيه حي حدانا قريب لينا طاحوا فيه جوج ديور. هادشي اللي كاين البنات. والبلايص اللي تضرروا بزاف هما تدمروا بزاف، هما اضانا وسميتها وغازي عنتاب وانقره، ولكن هاد المدن بجوج تضرروا بزاف، بزاف تضرروا. هادشي اللي كاين البنات. نشوف اش نسيت ساروتي. هادشي اللي كاين البنات اللي قدرت نحط لكم. شوفوا البارح بغيت نحط لكم واحد المقطع ديال واحد الدار هنا حدانا، ولكن ضربوه ليا ما قدرش نخليه، خفت البنات. طنجرتي واحد الشاكوش. قلت لكم البنات ضربوا لي بال copyright، فداك الشيء علاش البنات خفت وما قدرش نخليه. ما بغيت نحط لكم البنات فيديوهات هنا حتى الدار عندنا، ف غنشوف البنات الى نشارك لكم مع هذا الفيديو نحطو لكم وتشوفوا. وشكرا البنات دعوا معايا، شكرا لكل وحده دعت معايا، شكرا لكم من القلب. كنطلب غير الدعوات ديالكم، كتكوني مغربه بوحدك ما حداك حتى شي واحد، صعيب الحال. انا صراحة بالنسبة لي جاتني واحد الصدمة اللي باقا الان ما متخيلاش، نتباتي في الزنقة والثلج كيطيح عليك والبرد صعيب بزاف، حق الله البنات لا صعيب. والله يكون مع هاد الناس، الله يرحم كاع اللي ماتوا ويجعل مسواهم الجنة يا ربي، واللي مساكن مضروبين. الله يكون معاهم. كل واحد البنات باش قدروا الله صيفط، يعني اللي صيفط الحوايج، اللي صيفط المانات، كل واحد اش صيفط، والحمد لله. يعني بالنسبة لنا حنا ديورنا راه باقيين، كاين اللي دارو راه ما بقات عنده لا دار لا والو. انا بنات صاحبتي خرجت بتويميين صافي فقط، هي ووليداتها، ومجروحه هي في رجلها وولدها كنظن في ايدو. لا قدرت نحط لكم التصاور ديالهم راه نحطهم لكم. صافي تلفتت هكا كتبان لها الدار هبطت من وراها، يعني ما بقات لا دار لا والو. جالسين بنات في الزنقة. حنا ملي كيسمعوا مثلا شي حاجة كاينه كيقولك خرجي من الدار، ما تبقايش. كنخرجوا البنات، كان بحال البارح بتنا في الزنقة يعني حتى الصباح. انا دخلت لداري حتى 10 عاد دخلت للدار، ولكن الحمد لله يعني باقي عندنا ديور. يعني كاين شي ناس راه ما بقاو عندهم البنات لا ديور لا حتى شي حاجة، ديور دمروا حتى حاجة ما بقات. الحمد لله والشكر لله. واحد البنت قالت لي سكينة رجعي في حالتك لداركم. ما شنو نقول لك اختي، شنو نرجع؟ انا راه ماشي يعني تاع راسي نخلي راجلي ورجع، ما نقدرش. مثلا كو كنت ديال راسي ارجع. راه دابا البنات كاع اللي جايين touristes النص ديالهم وقيلا غيردوهم من المغرب، ولكن اللي مزوجات راه الله يحسن العوان، ما عندهم كي غيديروا. والحمد لله دي ضريبة الغربة، الحمد لله والشكر لله. وشكرا للبنات كامل اللي سولوا فيا، شكرا لكم بلاتو البنات. البس بغيت نكمل معاكم ونخرج. شكرا للبنات كاملين. هنا ما عنديش الضوء كيسولوا فيا، شكرا لكم من القلب. وكلمة صراحة الشكر قليلة. انا راه هزيت تعال البنات نوريكم برا كي دايرة الدنيا. انا نخرج ونوريكم، بقاو معايا. ها انتم البنات شو الدنيا كي دايرة. ها شوفوا البنات الثلج، ها انتم راه عندنا البنات الثلج كيطيح. انا نوريكم البنات الدار اللي راهبت حدانا. ها تشوفوا الثلج شفتوها، يعني بنادم كي غيدير تيبات في هاد الزنقة اصلا. واخا بنادم يبيبات شوفوها، شوفوا البنات الثلج كيدوب، يعني بنادم كيدير واخا كاع يبي، يعني ما كاينش الزنزان كاين البرد، فهمتوا كيفاش؟ الله يعمر ربي يلطف بينا ويشوف فينا يا ربي، ويكون معنا ويدعوا معنا البنات. هادشي اللي غنقول لكم. شوفوا البنات راه انا كنوطو وخايفة غنزلق، حيت البنات هازه الطنجره. كنوطا البنات وخايفة غنزلق حيت هازه الطنجره والميكه في. شوفوا كي وليت بيضة، شفتوا كتحتاج بزاف. نوريكم البنات الناس خارجين برا، صبر. ها انتم البنات شفتوا البنات الناس راه الناس جالسين، كاين اللي في دارو قديمة وداكشي راه خايف جالس غير برا. الدنيا البنات كاملة ثلج، وانا وليت كلي بيضة مع لابسه الكحل وليت. ها انتم البنات شو الدنيا كي دايرة. المهم البارح خوتكم راه طحت هنا بالخلعه، طحت هنا. Yalancı mı aldım? Evet. تفضلي. مين هون؟ ما في حدا. ايوه لا فت البنات على الدار. وصافي البنات كان هذا هو العشاء ديالنا، شاركت معكم كل واحد الصوب واجاب. شكرا لكم كاملين.